Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في قناة Désenchantement antique plastique plastique تكونوا بخير على خير. اليوم جبنا sport، يوم تاع رياضة. علاش لا، قلت يلاه نروحو نجرو نخرجوا الطاقة هذيك السلبية ونروحوها بعيد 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 ونجذبوا الطاقة الإيجابية ب sport bien sûr. العقل سليم في جسم سليم، والرياضة شكون ما يحبهاش؟ الكل يحبوها. نجرو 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 حتى نعرقوا، ومنها نحو هذيك، يعني نفوروا بالعرق حتى نخرجوا هذيك الطاقة السلبية ونجذبوا الطاقة الإيجابية pour attirer la force positive et pour jeter la force négative bien sûr. يلا نجرو، يلا نجرو، ما كاش خير من الجري انا نقول لكم. Donc le sport, le sport et le sport حاجة بالبزاف مليحه، fort et top. يلا نجرو، جرو معايا، جرو معايا، جرو معايا.